رامي ماشي. رامي ده ما عندنا مقابلة. لا اشتغل في يلا كورة، اشتغل في الكورة بس يعني وايه بقى ما بيسيبش ماتش ويروح ويجي كل يوم. يعني هو ما بياخدش جنيه اصلا وبيروح ويجي مجتهد والله ما شاء الله. جميل اللقطات اللي لابس النضاره ده مش عنده مشكله خطيره بقى. فكل الكوره انا بديله مصلحه. يعني انت اصلا شغال بيبعت فيديو بسرعه كده يعني ضربته الفشخ يقول له في كذا حاجه. ده بصراحه ده مخلف كام ستة شغال ايه؟ مش شغال اي حاجه اقدر شغال بدأ اسبوع المره كده على قد طيب بس ساعتها ما تخلصش الماتش ده كسر عملت تشكي الكلام قسما بالله شوف بقى يدون اي حاجه كل الحاجات دي هتاخدها احنا النهارده.